توني وصلت مطار اليابان. صراحة تعبان جدا، الرحلة فوق 12 ساعة وكنت صايم فوق الجو، كانت جدا متعبة، لكن استلمنا جناطنا وخلصنا، بس الحين بندور نت ونكون جاهزين ان شاء الله. طبعا الحين وصلنا الى الفندق اللي راح نسكن فيه، فخل اوريكم فرة سريعة فيه. اول شيء هذه الصالة، وهذا الميني بار. الصراحة صالة جدا كبيرة. بعد هني نلقى الغرفة. تقريبا الحين الساعة 1، فإن شاء الله الحين ننزل ونروح جمعية ونشتري بعض الأشياء حق السحور. والله كنت قاعد أصور حق سناب، شوفوا شحني فوق 10، يمكن كان 14، طفى بروحه، فعادي يلا نكمل بالكاميرا. الحين احنا بجمعية فاميلي مارت، الجمعية اليابانية. خل اوريكم شنو فيها. جميع انواع الكيك اللي تتمنونه، شوفوا كل الحلاوة، اي نوع من الحلاوة تبونه راح تحصلونه هني. مخبوزات، اي شيء، كله طبعا طازج، كل شيء يجيلك مو بيومه، يجيلك بالساعات، يعني مثلا تو قبل ساعتين يكون موجود. خضروات، صلصة الكاري، المشروبات. وانا صراحة مشتهي نودلز، شاي اخضر، فباخذ لي، بس ما اتوقع شاي اخضر، بخليه حق الحلا. تقريبا باقي لنا ما يقارب 3 ساعات عشان، او ساعتين عشان يمسك، فتو الناس. هذه مشترياتي: نودلز، اسبريسو لاتيه، عصير برتقال، هذول. كذا يكون خلصنا مشتريات السحور، الحين متجهين للفندق ناكل، بعدها ننام، وان شاء الله نشوفكم باكر. ما شاء الله الشوارع نظيفة جدا جدا ما شاء الله. من هني لفينا احنا صح؟ هذه مكينات المشروبات. هذا برج طوكيو اللي فيه متحف ون بيس، وهذا فندقنا هني، فقريب جدا من بعض. اذا تبون اروح المتحف واصور لكم فلوق كامل فيه، كتبوا بالكومنت وان شاء الله بروح اصور لكم اياه. وصلنا للفندق. خل اوريكم الحمام، عزكم الله. لو نشوف حمام الكتروني، كل شيء الكتروني، وجاكوزي، حمام جدا كبير، حمام يشوف مغسلة واحد، مغسلة اثنين، حمام واحد، صدق شيء كبير جدا. طبعا انا متأكد رقم كبير منكم مو ضايفين سناب شات، طبعا السناب شات هو الشيء الاساسي، فالحين راح اوريكم كم سنابه وانتم مغيمين سنابي. لكن متوقع ان الطياره فاضيه، ان شاء الله تكون فاضيه. لو كانت فاضيه اخذ 4 كراسي او 3 كراسي وامسك عليهم افضل من كرسي لا. بعد روح. طيب. هذا مين؟ والحين راح يطلع لكم رابط هني او هني، راح تشوفون سنابات السنة الطافت. انا رحت اليابان 2016، شوفوها وراح تعرفون شلون راح تفلونها فل بسناب. راح يطلع لكم سناب هني وهني وهني وهني، اهم شيء انكم تضيفوني، ما لكم تقدرون تصورون الشاشة، تحت في رابط على طول تدخلونه مكتوب سناب، اول ما تدخلونه على طول راح اوديكم سناب شات، ما راح تتعبون. بس انصحكم والله، تبي تستمتع برحله ضيفني سناب شات. اليوتيوب انا ترى الصراحة يعني مو مخلي شيء اساسي، السناب هو الشيء الاساسي. سامحوني اذا كان ال vlog جدا جدا قصير، والله اني جدا تعبان الحين. الرحلة كانت فوق ال 12 ساعه، وكنت صايم، فيعني كانت شيء متعب. من باكر ان شاء الله vlog باكر راح يكون شيء خرافي، راح نروح اماكن، راح نقابل اشخاص، كذي يكون خلصنا المقطع. مع السلامه.